اللهم جردن الزعيم القائد واديله بطيخ، اللهم بطخه، اللهم ادي الزعيم بطيخه من غير نزل. لسه الرئيس هيقعد يتفتف وبتاع الفاضيين، احنا الحاجات دي الزعيم يلهط على طول. وابعد عنه الامراض المتوطنه، اللهم قلل من امساكه واكسر من اسهاله، ويخرب بيت اللي بيكرهه، ويخرب بيت اللي بيحبه وهو جواه بيكرهه، ويخرب بيت اللي بيحبه وهو جواه بيحبه وحده قد ما بيكرهه. الزعيم والقائد والثوره يخليهن ويخلي جميع الزعماء، اللهم خلينا جميع الزعماء والرؤساء يديهم الصحه والعافيه كل الزعماء. اللهم اخرب بيتنا احنا يا شيخ، اللهم موت الشعوب كلها في يوم واحد عشان الرؤساء يصحوا الصبح مالوش حد يحكموه بقى، مالوش حد يحكموه بقى، يجيبوا عقد عمل ويروحوا السعوديه بقى. اللي عايز مروحه يجيبه، اللي عايز خلاغيط يجيبه، كل زعيم يجيب اثنين، يخلي واحد ويبيع واحد، يبقى دخل ده بدا كده ما دفعش حاجه. ما انت معاهم برضه، بس انت مش هتروح السعوديه، انت هتروح قوانا لمبور. انما احنا ولاد كلب، احنا بندق زعماء وبنعتن عليهم، هم فاضيين لنا الناس دي. اللهم افقرنا واغنيهم، اللهم خد مننا واديهم، اللهم شلعنا وغطيهم، اللهم انفخنا وفسيه، اللهم فسيك انت كمان يا باشا مع زعماء وقادة وثوار، واجعل مثواك الجنة، وان شاء الله نشوف لك جنازة عسكرية زلفل والجثمان مسدد على مدفع وملفوف في ورقة بفرة.